الفحل موخر اللور وداك الصغير تابع النعجه. تبارك الله. والفحل شوف فين موخر اللور. السلام عليكم ورحمة الله الإخوان، تبارك الله عليكم، من قلب الرحبة كنحييكم. شوفوا معايا تبارك الله السلعة نقاو الصفا والمليح، هادشي كله بلا مونتاج بلا زواق باش تشوفوا الحقيقة كيف دايرة. ولكن اجي نحسبوها بالعقل وبلا عاطفة. بزاف ديال الناس كيقولوا بغاو الحولي يدير 2500 درهم. انا بغيتكم غير تحسبوا معايا هاد الحولي اللي قدامكم، حيدوا منه الثمن ديال العلف سنة كاملة، وحيدوا منه مصاريف الأدوية، وزيدوا عليها اليد العاملة اللي ساهرة الليل ونهار وسط الشمس وهاد البرد. السؤال موجه لكم، شحال غيبقى الكساب كربح في الاخر ديال العام؟ واش هاد 2500 درهم كافية تجازيها التمارة كاملة؟ كونوا رجال وجاوبوني بالمنطق في التعاليق، واش الكساب من حقه يعيش بكرامة ولا لا؟ خلوا لنا آرائكم وتبارك الله عليكم. ثم الاخوان شوفوا معايا هاد القرن الصغير اللي هنايا راه خصو يتحيد. تحيد. الله كون خليتها تولد على راسها، ولا لا كتخربق. واخالي شت شت هكا لو خد الجري خلات تولد على راسها. يشبه له سبحان الله العظيم، شي العينين والودنين. توقد كاع، بغا يوقف، بغا يوقف. ما شاء الله اللهم بارك. هادشي راه غير دابا تبارك الله الخير ديال مولانا تبارك الله. شوف شرا غير دابا 6 شهر 5. خيرات مولانا تبارك الله. انا المليح اللهم بارك. ها شو تبارك الله، صار دي حر، هو راه معرق نطيح. شو هاد الحتاس هادو؟ كيشبه له سبحان الله العظيم، شي العينين والودنين. توقد كاع، بغا يوقف، بغا يوقف. الحوله اللي كتعمر منهم الغلام الاخوان، هادو بجوج كيف جاوك؟ هلا كتبوا لنا في التعاليق واش مزيانين ولا خصهم يتبدلوا. وما يعني خاصهم الدمعات صراحة، يعني ما عندهمش الدمعات ولكن راه سرديين. شو ما شاء الله اللهم بارك. اخوان هذا راه والده جوج، وراه واحد معاها وواحد راه ما كاينش، وراه مسكينه كتغوت عليه. شوف الرحمة ديال الام. الثاني ما كاينش راه كتقلب عليه. شوف مسكين دابا راه ما يرتاحش ليه البال حتى تلقاه. هاك السلام عليكم اخوان. واحد الموقف وقع ليا اليوم اللي خلاني نفكر بزاف. واحد السيد مول كروسه هز ليا 5 ديال الخناشي، فجيت نسولو شحال، قال لي بكل قناعة 4 دراهم اولدي. الصراحة حشمت في بلاصتو، حشمت حيت حنا كنخسروا فلوس كتار اشياء تافهة، ولكن فاش كنوصلوا لهاد الناس اللي كياكلوا الطرف ديال الخبز بعرق كتافهم وبتماره ديال بصح، كنبقاو نتحاسبوا على الدرهم. رسالة لكل واحد فينا، الرزق قليل والجهد كبير. هاد الناس راه الظهر ديالهم اللي كياكل الدق، ماشي غير الكروسه. اعطي بزيادة وما تسناش الصرف. فاش يطلب منك 4 دراهم اعطي 10 دراهم ولا 20 درهم واعتبرها صدقه جارية. راه ديك الله يرحم الوالدين اللي غيقولها ليك من القلب ديالو تساوي الدنيا وما فيها. كرامتهم فوق كل شيء. هاد الناس عازين نفسهم وما بغاوش يمدوا يديهم. اقل حاجة نديرو هي نقدر المجهود ديالهم. ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. شحال؟ لا بتجي لنا تسلكم. اما واش في 76 بينه وبين الله كيقابل الله كاع. لا لا. حاجة سير العوينة، سير شوية خليني نتشمس. الحداد تشمس والله الا عاد تشمس. قال باش درتي الكروسرينه. هاني ودي تخلطي مع هادو ها. لا راه قالها هو، قالها هو صاحبي. ديال من هذا اللي نعس ديال هذا. ديالي صاحبنا زاد قلبوا. 86000 ريال.